السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام نور عالم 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 يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام سيد الكونين طه بحر رحمة ملجأ الأمة سيد الكونين طه بحر رحمة ملجأ الأمة سيرة تجل العلوم سيرة تجل العلوم يا إمام الأنبياء ذكرك روح لحياة نظرك نرجو في المنام نور عالم نور عالم نور عالم نور عالم يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام لؤلؤا فوق التيجان سان أرض السماء بنوري لؤلؤا فوق التيجان سان أرض السماء بنوري خاتما للأنبياء خاتما للأنبياء يا حبيبي يا نبي فداك روحي يا سندي فداك قلبي يا قبدي فداك روحي يا سندي فداك قلبي يا قبدي نور عالم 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 يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام يا إمامي نور الظلام يا سلامي بدر التمام. السلام عليكم.